بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بإذن الله صلاة الفجر في مستودعات فرقة 17، وصلاة الظهر في مقر الفرقة 17، وصلاة الظهر أو العصر بإذن الله، بإذن الله في اللواء 93. والله أكبر. الله أكبر. صلاة الظهر قصر المحافظ. الله أكبر. طبعا نحن في محافظة الرقة، مستودعات فرقة 17. مين هذا العظيم؟ في معجلة. وين ابو جعفر، وينه؟ هذا ابو عراش. لا ابو عراش حكي. تفضل، ايش تحب تحكي قبل ما نروح على المستودعات فرقة 17؟ النصر اول شهري. الله اكبر. ندار على الضوء مشان نبين وجهك نعرف مين. الله اكبر، الله اكبر. نصر باذن الله. الله اكبر. باذن الله لا طريق لنا الا النصر. الله اكبر. ابو جعفر، ابو جعفر، ولو انك يعني ما هو عم يعجبك شغلي، بس لا اله الا الله محمد رسول الله. عجلني رايحين شهداء بالملايين، اكثر من هيك ما عندي. الله اكبر، الله اكبر. لحتى الكلمه يلي بدي اقولها بقولها بعصبيه. سبحانك يا رب. ابو سبحانك يا مالك الملك. ابو ابراهيم، سمعنا انه الوضيحه تنقصف، ايش بتحب تقول قبل ما تستشهد؟ بنقول ان شاء الله نصر، ان شاء الله نصر، ان شاء الله. حكي مبتسم، حكي. ان شاء الله النصر، ان شاء الله النصر، ان شاء الله النصر. الله اكبر. باذن الله. الله منصور على باذن الله. علي القاسم. علي القاسم ما اجى؟ والله حلو. هاي البارودي اليك، حطها جنب. هاي لك؟ إيه. الله قبول. لواء درع الفاتحين يقوم بمحاصرة مستودعات الفرقة 17 في الرقة. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر يا بني ياسين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، والعزة لله. الله أكبر، الله أكبر. بين يا رجال، بين وين النصر والشهادة. يا رجال يا أخوان، يا أخوان. الله أكبر، الشهادة والنصر بإذن الله. الله أكبر. انشقاق، انشقاق الجيش، صار انشقاق يا أبطال. الله أكبر، الله أكبر يا أبو خابور، الله أكبر، الله أكبر يا أبو خابور، الله أكبر، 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 منصورين بإذن الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لتبين يا نديل، تكبير. الله أكبر. لك حماية يا سلطان، حماية. طلع على الضرب هناك. خابور، اطلع على الضرب، خاسبي من هون، من عند اخر. يا خابور، صورة خابور، خابور. ايه، وين الغرفة الاخراني؟ لمعت هو من حدة، لمعت من حدة. العسكري. الله اكبر، الله اكبر. شق حدا. الله اكبر. انشقاقات في الجيش. الله اكبر. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. ليكم اللي ضرب RPG خابور، خابور. نعم ضرب هو. ليك اخر غرفة، اخر غرفة. اس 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 جيب لهون، جيب لهون، جيب لهون. اخر غرفة على الزاوية. ايش في؟ بدنا نتو اس اس هون. ايوه هون على الزاوية، على الزاوية. ايوه ايوه هلا لمعت من هون، لمعت من هون. يا زلمة عليك. انا غني لهم يا ابو علي. ما بقى اللي بالمحافظ يا ابو خابور، محافظ بدي. ماشي ماشي بدي راس الطريق يا ابو عبد مثل القوية. الله اكبر. الله اكبر. ايش عم تعمل انت؟ عم عبي ذخيرة للكلب الاسد ولجنوده. الله اكبر، الله اكبر، جايينكم باذن الله. الله اكبر، الله اكبر، واحد احد ان شاء الله منتصرين. الله اكبر، جايينك يا بشار. الله اكبر، الله اكبر، النصر. الله اكبر، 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 الله اكبر. هاي رسالة لك لأبويا ولبيت غجر ولأهلي كليتهم. أماني اللي استشهدت تذكرونا بالخير، والحمد لله ما عملت غير كل خير. يا جماعة بدنا الدباب يتعامل مع الأهداف، الدباب يتعامل مع الأهداف. الله أكبر، الله أكبر يا أبو خابور، الله أكبر، جهادي أو النصر بإذن الله، جهادي أو النصر. الله أكبر، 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 الشهادة أو النصر. الله أكبر. تعامل مع الأهداف يا أبو عبدو، تعامل مع الأهداف مع الشباب يا أبو عبدو. سما أبو عبدو، سما أبو عبدو. شهادة أو النصر يا أبو خابور، والله لا رجوع لا استسلام. بارك الله جد السير مسرعة. يا بارك الله فيك. يلا يا ابو عبدو فرجينا الدباب شلون بدنا ندمر المساكن وندخل عليهم. قولوا الله اكبر واحطوهم. يلا الله اكبر. ابو عبدو خلي الدباب يتعامل مع الاهداف يا ابو عبدو. اسامة، اسامة ابو عبدو تسمعني؟ ابو عبدو دفاع عندك. يلا يا 57، بدافع 57 ترمي الموقع. يا ابو عبدو، يا ابو عبدو يا معلمنا، الدبابة خليها تنفضل كم قذيفة على البناء وعلى الدشن. عم ترمي، عم ترمي عقل سواق. يلا جاي باتجاهكم، يلا جاي. يا ابو عبدو، يا ابو عبدو خلي الدبابة تضرب على البناء وعلى الدشم. يا ابو عبدو خلي الدبابة تضرب على البناء وعلى الدشم. يا شباب شو صار في انشقاق؟ على ظهر البناء في قناص، هذا كيف بدنا نتعامل معه اذا ما طبطت البناية قذيفي والدشم فيها كمان قناصين. يا ابو عبد الفاروق، ابو عبد الفاروق، ابو عبد الفاروق، تعامل مع الاهداف على البناء وعلى الدشم بالدبابة، اضرب بالدبابة على الاهداف. والله العظيم حتى يضرب، خلوا بالكم. قناص في قناص. لا إله إلا الله، أشهد أن شاهد شاهد شهداء، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا نبينا رسول الله. شهيد ثوار إدلب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، يزفون الشهيد. لا إله إلا الله. الرقة. لا إله إلا الله. 17 عبد الحافظ، عبد الحافظ، عماد، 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 عماد حاج محمد، حج محمد. أشهد أن لا إله إلا الله. شاهد يا عماد، شاهد. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. خلي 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 لابس طاقية يا شباب، جلس راس بس لابس طاقية، جلس جلس راسه.